Zine Blaise, une ancienne étudiante de droit français في la fac ديال Agdal Farbat. J'ai 22 ans, je suis une maman célibataire et maintenant je suis une éducatrice française dans une école privée. الوغ باش نجاوبك على هذا السؤال، حنا من شحال هادي وحنا كنقولوا اننا حنا مفارقين، ولكن ما كناش مفارقين اوفيسيالمون، حيت كنا ديجا جلسنا اطابل وهضرنا اننا صافي سالينا وكل شيء، ولكن ما كناش طلقنا. كنت كنقول ليه زعما جونغ نمشيو نديرو طلاق اتفاقي باش لا بروسيدور دوز دغيا دغيا، ولكن ما كانش تيبغي. فهمتي، كان كل مره تيلقى ليا شي سبه في شكل اما نزيدو نفكروا اما شي حاجه اما هكا. صافي جي بري لا ديسيزيون، مشيت لراسي ودرت الطلاق ديالي لراسي. ومن المراه هي اللي كتطلب الطلاق تعطلت بزاف. كانوا ديما تيسولوني واش زعما واش ما باغاش تراجعي، واش على ود البنت وداك الشيء. صافي من بعد كملت داك الشيء راسي وعاد خديت الطلاق حتى لو 10 افريل. ما كاينش سبب واحد الصراحه، كاينين بزاف ديال الاسباب. داكشي تيبقى يتجمع صافي بنادم تيبغي يعيش حياته مرتاح. ماشي ضروري تبقى تتسمى راك مجوج باش تبقى مجوج. هو الصراحه بنادم باش ما يكذبش، الزواج ماشي ضروري تكوني اون في ماتيرياليست باش ما تبغيش لو كوتي المادي في الزواج. الزواج دابا صعاب والوقت صعاب، سورتو من تيجيو الولاد. صافي بنادم خصو فهمتي اما يكون ريسبونسابل اما كل واحد يعيش حياته وصافي. ما كنتش تندابز معاه على ود داكشي، ولكن كان كيبقى فيا الحال. تنقول علاش هما تيتعايروا معاه هو وتيجبدوني انا ولا تيجبدوا بنتي اللي هي باقا بيبي انوسون ما خصوش كاع يتجبد على باز. صافي كنت كنقول علاش بنادم تيبقى يجبدك. وعلى مزيان من ذكرتي لي هذا الشيء، حيت يلاه لا سيمين ديرنيير عيطوا لي شي وحدين من السبيكات، ما عرفتش واش بصح من السبيكات ولا هي تيقولوها في التليفون، احنا محلفين عليه، احنا محلفين عليك حتى انتي، احنا هذا. المهم انا وياه حنا دابا مابقاش بيناتنا حتى شي حاجه باش بنادم يبقى يعيط لي انا ويجبدني انا. دونك اللي بينه وبين شي مشكل، بينه وبين غوزمان شي مشكل، انا بعيد على هذا الشيء هذا. لا، انا اللي درت الطلاق وانا اللي خديت لافوكا وانا اللي تعذبت وطلعت ونزلت وخديت الطلاق. واقيلا هو باقي ما فراسوش، حيت باقي ما وصلاتوش ديك البريه ديال كومكوا راه صافي طلقت. انا اللي مشيت تقت الطلاق ديالي لراسي ودرت داكشي كله بوحدي. والله ما عرفتي الا جيتي ترجعي من هنا واحد 5 لور، نقول لك حتى الزواج ما يمكنش نكون انا نتزوج بواحد بحال هذاك. دونك الترجع الله اعلم، زعما ما تعرفيش الدنيا شنو يمكن تخبي. ماشي غلطه ولكن زربه. نقول لي حاجه وحده، ان انا وياه الا كان بيناتنا شي مشكل خصو يبقى بيناتنا، ما يدخلش نو فامي ولا نو زامي ولا بنته ولا فهمتي. انا وياه سالينا راه صافي سالينا، نقدروا كاع نكونوا دي زامي غير على وجه بنتنا فهمتي. ماشي ضروري صافي انا وياه مابقاش بيناتنا والو راه حتى بنته ما يجيش يشوفها ما يسولش عليها، هي بعيده على هادشي كامل. الصراحه ماشي المهم تمو الصراحه مره كدير شي مجهودات، كتعيط ليا كتقول لي شنو خصها وداك الشيء، ما كتنساهاش لا هي لا باه الصراحه. هو نقدر نعتبر انه هو براسو فهمتي ما لاقيش منين يصرف على راسو، دونك كيحاول انه يبعد باش ما ندخلش ليه داك الموضوع ديال النفقه وعطي لبنتك ودير صافي. كنتكلف بها انا وماما ومو مره. انا الصراحه كونتر هاد القضيه هادي، ولكن ما عرفتش الا اقتضت الحاجه ما عندي ما ندير. وين سعيد هذيك اون بوتيت سير، ما نقولش 2 كلمات عليها، غادي نقول بزاف، حيت هذيك اون بوتيت سير ديالي اللي بغيتها فهمتي تنجح في لا كارير ديالها، حيت كتبغي مزيان هذا الدومين هذا. دونك كندير اللي في جهدي كنعاونها باش انها ما ديرش بعدا شي اغلاط اللي انا درتهم شحال هادي، وصافي بغيتها فهمتي تكمل في هاد لا كارير وما تخليش الراب ياثر عليها، حيت الراب واحد الوقيته كيبدا ياثر على لا بيرسوناليتي ديال بنادم.
بلا ما نهضر عليها عافاك نيكست. ما بغيتش نهضر عليها، كنعرفهاش وما بغيتش نهضر عليها. الهام تجيني اون رابوز، تجيني الصراحه كترابي الا دو طالون بالحق، كدير دي زيغور في حياتها اللي خصها تحيدهم، ماشي مشكل مع الوقت. علي الصامد داك الدري عزيز عليا، هضرت معاه بامال دو فوا، الله يطلق سراحو والله يسهل عليه والله يصبر دارهم. سي بيكات انا الصراحه مبقى عندي معاهم حتى شي مشكل، واخا شي وحدين فيهم كانوا جبدوني واخا ما خصهمش يجبدوني، جاو اعتذروا ليا وجي اكسبتي زعما ليكسكوز، وما عرفتش المشكل بالضبط اللي كاين، الله يسهل عليهم وصافي الله يطلق سراحهم. مورو تلاقيتو من كان كيتورني الكليب ديال فايبر ديرنييرمون، عادي سلمت عليه عادي، داك السيد تيجيني تيرابي والله يعاونو الله يكمل عليه في سا كارير. قرطاس منسا تتعجبني ديك البنت، تكتب زوين. حليوه راه الى بوكو شونجي في الراب المغربي الصراحه، راه دار بزاف ديال الحوايج. الا جيتي تشوف هاد الجينيراسيون راه هو اللي عاون بزاف ديال الدراري باش يبانوا باش يطلعوا، الله يعاونو والله يكمل عليه حتى هو. مسلم تيعجبني من شحال هادي. الصراحه ما عرفتش حيت اصلا الا كان شي واحد تيعربز ولا شي حاجه ما تنبغيش اصلا نوسخ ودني به. هذا التاتواج فيه نور الهدى السميه ديال بنتي، غير انا زدت فيه هذا القليب هذا، ما بقاش عندنا نفس التاتواج. ما عرفتش والله ما عرفت على من تتهضر بالضبط، ولكن انا نهضر لك اون جينيرال داكشي زعما اللي تيكون في لي فيديو كليب وداكشي بيان سور ماشي ديالهم، وضروري الواحد تزيد فيه شويه. وهذا الشيء علاش الراب المغربي ديما يبقى ديفيرون على الراب امريكاني، حيت الراب امريكاني تيوريوك داكشي اللي هما بصح تيعيشوه، ماشي تيزيدوا فيه. الوغ باش ان جون كوبل يبدا بعدا خص بجوجهم يكونوا بصح باغيين يبقاو انصومبل، هادي اول حاجه، باش واحد تيعطي الاخر لونفي باش يتقاتل في الحياه، سورتو دابا كما قلت في الاول الدنيا صعبت. المراه خصها تكون سند للراجل، والراجل خصو يكون حتى هو مرجل، واخا يكون صغير يتقاتل من اي حاجه من فهمتي. وبالنسبه لا بقى بيناتهم شي مشاكل وداك الشيء، الا بغاو يتفارقوا ماشي طلاق عيب ولا طلاق زعما حرام، ولا بالعكس حلال، غير هو ابغضوا الحلال. المهم الا كانت شي مرا تحس براسها مزيره في دارها ما مرتاحاش، ما كاينش لاش تبقى مع واحد باش تسمى مزوجه وصافي. ما عرفتش دابا بعدا ما كنفكرش كاع في هذا السوجي، ديما بعدا ماما تقول لي يلاه يجيب لك شي واحد داكشي، تنقول لها شوفي، تنقول لها دابا ما تجبديش لي هذا الموضوع هذا، حيت فريمون خاويه راسي من هنا واقيلا شي 5 ولا 6 عاد نفكر في هذا الشيء هذا. دابا مزوجه ببنتي بارك. المهم بقاو متبعين نوسات تيفي حيت عندهم بزاف ما يدار من هنا للقدام، ولي نرتقي شويه.